روح و علماء اکرام و اللہ تبارک و تعالی ہزار از اللہ شکریہ از کے عمرہ منشی وزار فیض عام مدش حضرت حضر الاسلام رحمت اللہ تعالی

सकाली हज़र हज़रत महदूल रहमी रमज़ान ते الله حضرت محدث صاحب حضور ابن حضرت باور خان صاحب الله تعالى له الدرجة كي كرده کرد ابن عمر كي الله قبول فرق وآخر دعوانا للحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أستغفر الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله إن الله غفور رحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم

حياة المجد فرقدة وتنبيان زراعشنا الله بالطرب قلنا صحة عافية تندر استدانة أمرها المجلس مجلس قلنا صحة عافية تندر استدانة فرما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين